صباح الخير، صباح النور. دايرين يا الاخوان كلشي مزيان؟ كي دايرين مع الصحة؟ شحال هادي ما صورنا شي فيديو، لينا بزاف لينا بزاف، شحال هادي ما صورناش. راكم عارفين الوقت، كل واحد فين تمشى، كل واحد فين تمشغل. المهم غادي نحاولوا نرجعوا كيفاش، نحاولوا كيفاش نرجعوا لهاد القناة. دابا كاين في اش كيقولوا ليها انزكان، الرومبا ديال انزكان. على اليسار ديالي طريق ليشالي، على اليمين ديالي بحال غادي ترجع ليه تمليون. هنا direct كاينه التشيره. سبحان الله العظيم، الجو هاد الصباح زوين. هاد الموتور هو اللي بدا معايا الفيديوهات الاولى ديال القناة، الله لا الله يعطيه الصحة. يلاه نديرو l'essence. يا بسم الله. ايوا حنا كنتساراو معكم. يلا trottinette. اصحاب الجيل الجديد. على اليسار واحد التجهيزات جداد ديال التسييله الحي الصناعي. هذه الطريق الجديدة داروها باش اللي بغى يطلع لاكادير بلا ما يدخل الهدى والسلام، جات في الخرجه. وكاينه هذه وكاينه واحدة اخرى على اليسار حتى هي طويلة double voie. هادي الخوت ما بغيتش ندخل ديك، اش كيقولوا لهم، طريق الهدى اللورانيه، نمشي من الطريق الرئيسية. غادي نجي من هنا قدام الوزين تاع كوفا. كان جالس كيتشاور واحد شوية، ضرب ال signal باش يدوز، ما فهمتش. ماشي مشكل، اللي عجبني ملي جالس ليا قتلني ذبحني، خلى ليا فين نزيد. اللي قال سمح لي السلام عليكم. هكا دابا ماشي مشكل، الانسان كيغلط. الانسان باش ما ربيتي الدري من الصغر وعلمتيه ووصلتي ليه شي حوايج زوينة من تربيه، من اخلاق، من اي حاجة، منين غادي تكبر كتلقى داكشي اللي زرعتي كتحصدو. بحال شي نبته كتسقيها ومهلي فيها من الصغر، ما حدا كتكبر وهي كتبان لك النتائج. دابا كاينين الخوت في les amicales ديال اكادير، داير بحال les amicales ديال انزكان. دابا راه les amicales كاينين جوج، كاينه ديال اكادير وكاينه ديال انزكان. وراه سبحان الله بحال les amicales ديال انزكان هي حي الموظفين. واحد شوية غادي نرجع لكم الخوت. شتي راه كندير داكشي ديال دوك الفافيلات ديال البرازيل، بحال داخل في شي فافيلا. يا غادي نبدا مزيان.